لسه متواصلين في ردود الافعال. اول حاجه، عرفنا عليك. مامون محمد احمد خميس من ولاية جنوب دارفور، كاس السودان العام. مرحبا بك يا مامون. مامون، رايك شنو في اداء المنتخب اليوم بعد الهزيمة من منتخب بوركينا فاسو 2-0؟ صراحة المباراة كانت صعبه، ولكن اللعيبة عملوا اللي عليهم، ولكن كان هنالك اخطاء وفي فرص ضيعوها صراحه، يعني فرص حقيقة كان بتأهل المباراة بغلب ذاته، كان السودان بيغلب، وده غير ضربه الجزاء. ضربه الجزاء فرقت. ضربه الجزاء فرقت شديدة شديد، وفي واحد لاعب، في لاعب كده رقمه 19، انا ما اعرف اسمه منو ده، دائما كان قاعد يفكه، وده اخطر لاعب كان. نحن في المدرجات كنا بنكورك بنقول له خطوا 19 19، لانه هو اللي بيغلغل اللاعب. ولكن اداء مهما كان راضين عنه، لانه ده فريقنا وده اللي بيمثلنا وما عندنا غيره، غالب ومغلوب وحتى متاهل وبدون تاهيل، نحن وراك ومعاك وسير الله يعاونك. والاجواء احتفالية وجميلة جدا في المباراة. ان شاء الله باذن الله. كانت مباراة جميلة رائعة. رايك في اداء المنتخب السوداني؟ المنتخب السوداني اليوم بيلعب بالتشكيله الاحتياطيه ومريح عدد كبير جدا من اللعيبة تشكيلة جميلة. عشان يتاهل سلفا لدور ال 16. رايك في الاداء المباراة؟ مباراة جميلة رائعة. الفرق السودان، تحية لهم بزاف. شكرا. عزاز عليهم. حبيبي، شكرا شكرا شكرا. السودان ماشي في الجيب، في القلب. شكرا. في القلب. شكرا شكرا حبيبي، شكرا لكم، شكرا. السودان خاصهم اعاده النظر في الفريق. السودان خاص يكونوا لاعبين بالكرينتا، يعني بواحد بالروح القتاليه. اول حاجه، في الماتش ديال بوركينا فاسو والسودان كان المنتخب السوداني داخل غير مندفع، فهمتي؟ يعني خاص الاطراف ما كيلعب. منتخب متاهل سلفا يعني. لا، متاهل، ولكن خاص يبينوا هنا، يعني المدرب في هذا الماتش هو خاص يشوف اللعابه اللي ناقصين وهذا، باش ان شاء الله المقابلة الاخرى اللي ربما غادي يطيح مع الكاميرون او السنغال، لان المنافس قوي، خاص يلعب، لان هذا الدور هو الدور المغلوب، اللي غيخسر غيمشي بحاله. يعني خاص اعاده النظر في الفريق والتوازن بين الدفاع، يعني الدفاع شوية قليل، ماشي الدفاع ديال المنتخب السوداني غير متناسق مع الوسط الميدان والهجوم، خاص يكون واحد التناسق بين جميع الاطراف ديال الفريق ان شاء الله. شكرا لك، شكرا لكم. نحن لسه متواصلين معكم في ردود الافعال والاجواء الاحتفالية خارج ملعب مركب محمد الخامس. معنا الطفل المغربي داير يشارك معنا. كانت مباراة جميلة جدا. إنها سوريا. السودان. السودان إنها ماهرة، وكان مدرب يزيرهم، خصو يشوف كويرين باش لا داز شي ماتش حر. انت بتشجع السودان؟ اه نعم. ان شاء الله في مباراة دور ال 16 الجاي. المباراة الجاية للسودان. نلقاك في المدرجات تشجع المنتخب السودان. صح. شكرا لك. شكرا جزيلا. شكرا. زي ما شفتوا الفرحة وسط الجمهور السوداني رغم خسارة من منتخب بوركينا فاسو، لكن الجمهور السوداني كان محتفل ومبتهج ابتهاج شديد جدا حتى من قبل بداية المباراة، لأنه المنتخب السوداني متأهل سلفا لدور ال 16.